يا مجنون. اطلع من البيت، اطلع من البيت. وطي صوتك، فكرها لعبه هاي. ولك مالك هيك عصب؟ اهدى. مش فاهم اني بعرف عنك. بقدر يكون هون كل لحظه. لازم اخاف يعني؟ اذا ما حكيت لي اني شي بيعرفوا شي شي. اخبرت هاي العيله قبرتها. ولك انا نجيت هاي العيله. بعد كل اللي صار بعدك بتشك فيي؟ خربت لي حياتي. حياتي خربت لي. اذا بتيجي لهون كمان مره بكسر لك ايديك. سامح يلا طير من هون. لو شو ما عملت ولا مره حتفهم. عفت ربي منك. قدرت اتحمل اكثر. اخوك صدقني هيك احسن. شو احسن؟ هيك ما كنتش متريح بهالبلد اللي ما بتعرف الله. ما انت بتعرف هذا كم مهم لي. بعرف، خفش رح نمرق الاشي مع بعض. بس شو عم احكي؟ احكي شيك بحاجك من حالي. דיברתי עם יוסי כמו שביקשת. ומה הוא אמר? שהוא לא יכול לעשות כלום כי מדובר באיזה עניין ביטחוני. מה זאת אומרת? שלקחו לו את האישורים מסיבות ביטחוניות. אתה שאלת אותו למה? זה כל מה שהוא ידע. רועי, עד כמה אתה באמת מכיר אותו? אבא, די, נו. מספיק שהוא הולך לאיזה הפגנה, הם ישר עושים איזה עניין ביטחוני. אז איך הוא קיבל את האישורים מלכתחילה? כי רצו אותו לקורס הזה. לא יודע, נו. אתה תסכים איתי שיש פה משהו מסריח. אתה רוצה? לא. אתה לא יכול לשכוח איפה אתה חי. מה אתה מנסה להגיד? אתה יודע איזה תיקים עוברים אצלנו בחברה. אתה דואג למשרד? אני דואג לך, רועי. אתה לא חושב על מה שאתה עושה? אתה לא חושב על העתיד שלך? אתה לא חושב על ההתקדמות המקצועית שלך? לא, אני לא חושב על ההתקדמות המקצועית שלך. כי עם כתם ביטחוני על הרקורד, אני לא יודע כמה רחוק אתה יכול להגיע. אבא, אני מדבר איתך על חבר שלי. אתה יודע מה, עזוב, אתה לא רוצה לעזור. זה בסדר, תתן לי את הטלפון שלי, יוסי. אתה מדבר כמו ילד. טוב. בסדר, אבא. רועי. אנחנו נסתדר לבד. תודה. הלו? זה אני. מה קורה? סתם מתגעגע אליך. גם אני אליך. היה איתנו. לא יודע. אבל אני כל הזמן חושב על זה. יש חדשות בקשר לאישור? לא. ולא נראה לי שחדשות. למה? מאיפה אתה יודע? אני פשוט יודע. רוצה שתדע. שלא משנה מה יקרה, אני אוהב אותך. כמו אני אותך. شو خيي احكي بنتي؟ امبارح بالليل جابوا كمان شب هربوه لتل ابيب. هو بالتحقيق؟ كان معه هاد. طيب لحظة، عارف حدا هون؟
هذا اللي هم اللي مسكتوه. لا انا قاعد بحكي على الشاب اللي ورا. بس كنت بدي اياك تشوف بعينيك. كمان حدا بيعرف الموضوع؟ لسه لا، بس بفضل تهتم بالموضوع على السريع. الله بيعلم شو هذاك الشاب كتب بالتحقيق. انت منيح؟ اه. اهتم بالموضوع. سلام. عم تبكي؟ ليش كلكم قاعدين هيك؟ بلكي انت تقولنا ليش كلنا قاعدين هيك؟ شو؟ خلص بكفي عاد مع اكاذيبك والعيبك هاي. بلكي تحكي لنا شو كنت تعمل كل هذا الوقت بتل أبيب؟ لطخت اسم العيلة، احكي، بدي أسمع منك بصوت عالي، احكي. تعرف شو كنت أسوي بتل أبيب؟ تدرس بالجامعة. قبل شو عم يصير هون؟ رد على أمك. رديت على أمي. كنت أسوي الكورس تاع بروفيسور شتاين. بروفيسور شتاين، بروفيسور خرع على راسه. بتصل لك نصات الليل وبتقعد أنت وياته بالساعات تحت الحاف تحكوا؟ احكي. فهمتي غلط. قد بالمرة مش شو انت مفكرة. هاي الساعة الغالي من جاب لك اياها؟ احكي. هاي الساعة الغالي المحطوطة بشنطتك اللي مكتوب عليها من ورا مع خالص الحب، مين جاب لك اياها؟ بلكي تطولها وتأرجينا اياها الكل. وحدة بتتعلم معاي. كفي كذب. ما الحقمش عليه. اختك عبير فكرت فيها؟ احكي. متأسف. إذا هذا الموضوع طلع برا ما حداش بقرب على عبير ولا بتجوزها. بتأسف. عبير كرش قصدي عليك. هذاك طلع علي. بديش أشوفه بقلب البيت. ما كانش قصدي. كانش قصدي. كفي تبيك ويك. أنت كذبت وجبت هذا العار على العيلة. ما أنت حياتي. شو بتقول لك أمك؟ أخوك شو عم بتسأل؟ يلا طير من البيت. يمو حياتك. طير من البيت. نبيل! استعز سكت. بدون فضايا. سببته للعيلة اليوم بحياته ما راح ينتسى. ما كانش مفروض يصير هيك. ما كانش لازم يصير نقطة. الوصمة هاي بحياته ما راح تنتسى. بتأسف. نبيل بتأسف. بحياتك لازم أعرف نبيل. بحياتك لازم أخلص عليك بالبيت. اسمع حالك شو عم تحكي. لا. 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 شايف هالحفرة؟ شايفها؟ اطلع الجهة الثانية من الجدار. انت رح تنزل فيها ما ترجعش لهون بحياتك، مفهوم؟ انت ترجع لهون بتخليليش بتخليليش خيار. فاهم علي؟
فيك تقول لي انك فاهم علي؟ فهمت عليك. انزل قول لأمي ايه.